وفيها مواد. يا رب لك الحمد كما ينبغي بجلال وجهك وعظيم. يا حنان يا منان بديع السماوات والارض يا ذا الجلال والاكرام. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما تحب وترضى. لا اله الا انت سبحانك انا كنا من الظالمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. ربنا اننا سمعنا مناديا ينادي للايمان ان امنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم أنت ولينا في الدنيا والآخرة. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. لا إله إلا الله واحدا أحدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. فانصرنا على القوم الكافرين. فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. يا قاضي الحاجات اقض حاجاتنا وحاجات المسلمين. يا شافي المرضى اشف مرضانا مرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا مرضى المسلمين. یا اللہ ہر بیمار کو شفا دے، شفا کاملہ عاجلہ دے۔ اللہ تو اپنی رحمت فرما۔ اللہ بیماری بھی تیری طرف ہو، تندرستی بھی اللہ تو اپنے بندیاں دی ازمائش کرنا۔ اللہ تو ازمائش پورا کرن دی توفیق دے۔ اللہ ہر بیمار کو شفا دے، جو جس مقام دے اتے بیمار ہے اللہ تو شفا دے دے۔ اللہ تیرے تو سوا کوئی شفا دینے والا نہیں، کوئی دافع البلا والوبا نہیں، صرف تیری ذات ہے اللہ۔ مصیبتاں اٹھالن والے اللہ، مشکلات دور کرنے والی صرف تیری ذات ہے اللہ۔ تو اپنی رحمت ہر مشکل آسان فرما اللہ، ہر مشکل آسان فرما۔ لا الہ الا انت سبحانک انا کنا من الظالمین۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔